تمام. وش راك عمي محمد؟ والله لاباس الحمد لله. صحة لاباس؟ لاباس عندك. bien. لاباس. هاي. عمي محمد شوفي تخلى وبدا déjà يسقم ويجبد في الموس. هو مألفة بال restaurant مألفة يخدم. عمي محمد واش راك داير؟ واش راك داير عمي محمد؟ لاباس؟ مازال ما بديناش، مازال ست معول. شوف قال لي من قبيل، قال لي الهضرة terrain، قال لي هذاك ملي كان راهو يوجد في روحه، قال لي ما كان والو انا اللي نربح، قال لي عندي الحاجة بحرية شاطرة في الطياب واني هنايا نعاونها وكامل. خلينا نتعرفوا عليك عمي محمد. مرحبا. شحال في عمرك؟ واش دير في حياتك؟ عمري 70 سنة. الله يبارك. 72. 71. 71. الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. عشرة انت وخالتي بحرية شحال؟ 45 سنة. 45 سنة. 45 سنة. 78. الله يبارك، الله يبارك. انا ندير geste خويا. ان شاء الله. ما فهمتش علاش تفكرني في جدي. ويفكرني في بابا parce que شعره ابيض عمار. ربي يطول ان شاء الله في عمرك. عشرتكم الله يبارك. وقولي est-ce que في يدي عشرتكم تعاونها في الكوزينة ولا؟ ساعات كنت جديد. كنت صغير شوية. دوك خلاص. 55 60. كنت تعاونها دوك خلاص. نطيب وحدي ما يطيب حتى واحد. الله يبارك. نهار نطيب لهم الدراري يفرحوا. كنت تخدم في المطعم تاع شركة في la cantine هكذا. ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك. عمي محمد ما شاء الله عليك، تبان صغير عليا. الشركة الخدامين يشكروني درك. عليها دخل direct تحوس على الموس. انا قلت لكم نحب هادو اللي يجوا لعندي هكا parce que دائما يربحوا عمار، على هذه عمار ضيق لك الله غالب، هذه هي الدنيا ما كاتبه.